آخر عرضات الموسم خاتمتها مسك بريحة أشهى الأطباق من داخل كوزينات مشاهيرنا اللي نعزوهم ونحبوهم، اللي راح يكبروا بضيافهم من أجل المساهمة ومساعدة جمعية خيرية لبطلتنا سليمة سواكري. الأجواء السائدة، الهبال والنشاط والطوايش، الديكور المايدة شبح وزيد باه تطلع في الترتيب، الطبخ والكوزينة، الطياب والبنة، التقييم على 10 والربحة هاد المرة أعلى 100 مليون لفائدة جمعية خيرية اللي ترأسها البطلة سليمة سواكري. راهو بدا الفيلم بطولة الفنان أحمد زيتوني اللي راح تجوزوا معاه سهرة فنية بامتياز. ما نزيدش نحكي لكم كتر، متعة وخلاص. يا درا اليوم واش راه مخبي في هذا المنيو؟ إيه حلات حلات les menus et ça donne envie de manger، يعني نجحت دركا، يا اخي ناكلو دركا. اكسيون، يا درا شكون؟ action. Le thème تاعي c'est le cinéma، حبيت نعيش les invités تاعي un petit voyage في le cinéma mondial. تبناج ما كاش كيفاش الفيلم بلا به ما يحلاش. كاوكاو pistache. هادي je suis sûre c'est des pop-corn، باينة باينة. في هاد التبناج ماذا بيا نلقى الخوخ، نموت على الخوخ كي ناكلو. بالك بوب كورن ولا chips؟ Alors كاين soit ال pop-corn soit الكاوكاو. ما كاش كيفاش الفيلم بلا به ما يحلاش، c'est pop-corn. زوج سوايع تاع فيلم لازم لها تبنيجه صغيرة، du coup خيرت لهم pop-corn sucré et salé باش نشوف est-ce que اللي كاين اللي يحبوا sucré كاين اللي يحبوا salé. المقبلات حميمره وقلبي ابيض. حميمره وقلبي ابيض مش معناتها؟ ياه كيما انا. حميمره وقلبي ابيض، بالك tomate mozzarella parce que فيها الحمر وفيها الابيض، peut-être je sais pas. ماشي طماطم تكون محشيه ب fromage par exemple. فيها فرماج هذه، قلبي ابيض c'est ال fromage. ال betterave، بطاطا مغليه شلاضه. حميمره وقلبي ابيض، bah c'est la burrata طوماطيش avec un peu de basilic من الفوق، c'est les couleurs تاع l'Italie. الطبق الرئيسي يقول جانيتو من التمثيل للتقسويل. جانيتو يا مالينا. حنديرو حاجة dans l'esprit indien، بالك الروز، بالك butter chicken، بالك chicken tikka masala، يعني على كل حال ما نقولش لا لا. اوه الماكلة تاع هنوده ما نحبهاش كاع، نكرهها. تعرفي الروز هذوك les sauces دياولهم هذوك كاع ما نحبهمش كاع كاع كاع. نظن انه الطبق الرئيسي جاينا من الهند وهو طبق تاع الرز بالدجاج متبل. الروز هندي moi j'aime beaucoup. جانيتو من التمثيل للتقسويل، خيرت un plat indien poulet tikka masala du riz poulet avec des épices. J'espère يعجبوهم les épices، j'espère ياكلوا les épices. التحلية برية الفن السابع. برية الفن السابع، حاجة اللي تقدر تطوى كيما البرية هي les crêpes en confiture ولا au chocolat dessert. بالك سامسا genre une بريه اللي نغلقوها. باقي السامسا. سامسا خيرتها باش نعاودو نقولوا للجزائر pour rendre hommage le cinéma algérien que j'aime beaucoup beaucoup beaucoup. Et سامسا جاية كيما البرية هكا تتطوى، كي تحلها تلقى فيها داخل اللوز tout ça. Ça va? Vous allez bien? Tranquille? Allez, مرحبا بكم. Attends, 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 attends. Et action! فيلم شباب نشوفوه مع أحمد اليوم. بسم الله، نبداو ب le plat principal. جانيتو من التمثيل للتقسويل. جانيتو يا مالينا. كيما على بالكم بلي poulet لازم نحولوا هاد les nerfs تاعو، الاعصاب تاعو، parce que كان نخليوهم رايحين يعطونا un goût تاع مروريه. نصائح وارشادات مع الشيف زيتوني. Poulet tikka masala، du riz poulet avec des épices. J'espère يعجبوهم les épices، j'espère ياكلوا les épices. Enfin je pense ما كاش algérien ما يحبش les épices. الشاب احمد خان كابور، الغنية الاخرى ديالو راهي دايرة ترند في الهند. كي بداني نشوف les films hindous كنت صغير، كنت نحب نشوف les plats اللي ياكلوهم. ونبداو نقليهم، نقلي قبل ال poulet ومن بعد نجوزو باش نحطوا له les épices تاعو، نخليه يزيد يتحمر غير شوية معاهم ونخليه حتى العشية في الفريجه حتى العشية. دوكا نحطو هنايا le yaourt هكذا ونخلطوهم معاه. بحال ما عجبهمش ياكلوا ال poulet، لا ما عجبهم ال poulet ياكلوا الروز، المهم ياكلوا، المهم à la fin يديروا les bonnes notes. Avec une belle boule de neige de riz. شوفوا les couleurs، شوفوا les couleurs هنا. شوف، regarde, regarde comme ça، شوف comme ça. صامصة. صامصة خيرتها باش نعاودو نقولوا للجزائر pour rendre hommage le cinéma algérien que j'aime beaucoup beaucoup beaucoup. هنايا درت la farine، شوية سمن، مزهر، قرصة ملح والسكر، راح نطموهم. بسم الله. صامصة جاية كيما البرية هكا تتطوى، كي تحلها تلقى فيها داخل اللوز et tout ça. Et ben j'espère يعجبهم هاد le dessert. Voilà. نخلو دوكا العجينة ت reposer، نحطها لهنا نغلفوها. En même temps انا كنت وجدت la farce اللي فيها اللوز والبندق والسكر والمزهر. والله ما راهو يمثل، راهو يطيب تاع الصح. ما نكتروش الفرينة باش ما تنشفناش. Très bien. ونحلوها بالطول. بسم الله. دوري دوري. عباك مانيش مآمن باللي راني ندير في الصامصه. هلا حنا رانا مأمنين باللي احمد زيتوني فيها enquête كبيرة درك على حسب الشوفه انتحال شخصية مشهورة، بصح دوك يبان الصح ونعرفوا الحقيقة. وباش الصامصه تكون طيبت مليح، باش نعرفوها بلي طيبت مليح نبابل، وانا الصامصه تاعي تنبلت. Du coup هكا نخليها في العسل تتشرب très très bien. انا je pense الصامصه هذه راح تعجب عتيقه وهشام، وبالك تاني تموني بوعلام. ان شاء الله تعجبهم. هكذا. Plateau ال tournage الاول هو الكوزينة، عدينا نشوفوا plateau ال deuxième وين tournage مع الممثلين الكبار. Et pour la décoration تاع la table تاعي خيرت des éléments اللي يشبهوا لي انايا. On commence par non، هادي نديرها منا وهادي نديرها منا. C'est beau les vinyles. نحط الطباسه تاوعي. بسم الله. Très bien. Très bien. فرشيطه. عباكم انا j'ai raté ma vocation، قادر نولي serveur، chef cuisinier، كلش. هادي يقولوها لك ضيافك ماشي انت. Bon j'ai tout mis دوكا. دوكا خصتني une petite touche تاع le cinéma. خصتني une petite touche. Oui tiens. هكذا on va bien décorer la table. عندي des appareils photo vintage اللي je pense حيعجبوهم. Donc نحطو واحد لهنايا. J'espère que ça gêne pas. وحده هنايا هكا. نحط هديه هنا. انا في بلاستيك نعشيهم في la régie احمد 100% في التام. هكذا شابه هديه. خصت فيها الدرون ودير فيها tournage normal. Bon انا كملت la décoration ديالي، j'ai dressé كامل les plats تاوعي. دوكا راني واجد باش نستقبل les invités ديالي. راهي مطاشيه كامل. نغسلها. Je me prépare ونتلاقاو من بعد. Le tapis rouge، راني حاسه روحي نجمه في كاش مهرجان. راهم بداو يلحقوا النجوم السينما. اصبر نديرو clap détourné direct نتا. Allez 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 كيلا كيلا كيلا. طاح لي في خاطري تاع shooting، je sais pas sur le tapis rouge. حسيت عشت اللحظة وعشت النجومية تاعي. Donc يعيشك. احمد زرب لكم الفيلم ودار لكم red carpet. Les paparazzi عند الباب. Une belle entrée de champ monsieur. خوك حاجة زيتوني. شوف شفت tapis rouge قلت y a une relation avec le cinéma mais comédien j'ai عطيني un profil، عطيني un profil. Un profil. Très bien, voilà, un gros sourire. Voilà, ادخل شوية، ادخل شوية في ال champ. Non, l'accueil formidable. De la part d'un artiste, de la part d'un jeune prometteur. Il respire l'art, c'est incroyable. راه شكون؟ En tout cas راني ميته بالجوع. حلوا لي الباب، جوع، j'ai faim. Bon انا حاب نشوف le visage تاع وحده جيعانه كيفاش تجوع. My God، احمد زيتوني. احمد زيتوني عرفتها باللي هو اللي دارنا واخترنا هاد le thème تاع le cinéma، et vraiment الاستضافة تاعو كانت vraiment spéciale. عتيقة فنانة وال tapis rouge هو اللي فرح بها، ماشي العكس. Et qui est là؟ Bonsoir. Bonsoir عتيقة. Ça va؟ عتيقة. Oui. Fais-moi un beau sourire. Bien sûr. Un joli profil. Bien sûr, moi je suis toujours souriant. لا لا. Ah, مسكين, il m'a bien reçu. La vérité, دار لي تاج فوق راسو. Bon, كاين sucré كاين salé. Donc essayez de ما على باليش. Donc essayez او المصفار او او ال salé. المصفار كما قال. Bon, اللي ما ياكلش sucré يذوق salé، enfin اللي ما ياكلش يبدل. هذا sucré. نبدلو. Moi, j'aime bien ce salé. Essaye le sucré. Attends. بالك يعجبك. هذا salé. L'impression d'être au cinéma. درتو انت ولا شريك؟ أنا درتو. Au cinéma. Voilà, salé. شوفوا واش ديروا، تقسموا بيناتكم، on partage. هاوليك هذا. هذا مالح. On va regarder un film. Non, on va créer un film. On va faire le film. On va faire le film. Bah oui, on va faire le film. Ça m'intéresse. Eh ben, نقول لك. وشنو؟ Je préfère sucré. أحمد قدر يوكلني sucré. ويعطيك الصحة أحمد. اي les amis، les amis، نوصيكم حاجة برك، نديروا juste un tour de table باش تعطوني رايكم في البوب كورن تاعي باش طيبتوا على جالكم. موني. واش رايك في البوك بوك؟ بوك بوك. موني واش رايك في البوك بوك؟ شوفوا البوك بوك اللي دار. ردة الفعل تاعهم راهي تقتل بالضحك، surtout عتيقة كنت لا ما نعرفوش هذا maïs واسمو بوب بوك، نعيطو بوك بوك. عتيقة c'est ça son secret، c'est elle est naturelle، واش يخرج منها حلو. استنى دقيقة برك، كاين حاجة برك. هو دوكا واش قال لي؟ قال لي خصنا غير le film، وحنا واش قلت له؟ On va tourner un film. Et ben pour l'animation je vous ai choisi، خيرت لكم un jeu اللي نديروه في ال théâtre pour développer l'imagination تاعنا. كاينه حاجة une surprise à la fin نقولها لكم. نروح نجيب له بقر. انا نحب المسرح، يلا. بالك حيديرنا une animation وين حنسيو نمثلوا حاجة، je sais pas، يا درا واش حتكون animation. Et ben voilà, c'est le jeu de mime. Ah Vous oui. avez choisi des titres de films. Donc chacun de vous, il doit mimer, كل واحد فيكم يميمي le titre تاع le film avec son imagination. Oui. وحنا لازم نديكوفريو. لا c'est bien. والرابح باش يربح un cadeau. بمن نبداو؟ انا نربح sûr. بمن نبداو؟ نبداو بعتيقه. يلا. عتيقه تعرفي تميمي ولا ما تعرفيش تميمي؟ ما نعرفش. اما لا تشوفيكش واحد يميمي دوك تفهمي. اه. نبداو بهشام. ايا. هيا روح. L'animation عجبتني بزاف parce que خيرت le thème تاع ال jeu de mime. Alors c'est un film. OK. نقدروا نسقسيو؟ Oui، سقسي. Algérien. قديم بزاف. علي لابوانت. علي لابوانت، non. امير عبد القادر. Non. Attends. علي متواقف. لا. ايه وشنو le titre بصح؟ Le titre، le silence. Non. Le bâton واقيلا. Non، non، non. العفيون ولا العصا؟ العفيون والعصا. صح انتم اللي ربحتوا بين زوج. L'opium et le bâton. برافو. اه لا لا. Le titre. الاخضر حمينه. Le titre، non، le titre. مش الاخضر حمينه. شكون؟ احمد راشدي. احمد راشدي. احمد راشدي. هيا ايناس، ايناس ورينا اش تعطيك في l'imagination او في le mime. Allez. Toi, tu connais, tu sais. ما نشوفش بصح انا ما نلعب معاكم. خليك ضحك. هيا ايناس. انا 10/10. Non. مسلسل. فيلم ماشي مسلسل. فيلم هذايا. C'est quoi؟ زيدي. Algérien. انا تاعي يلعب فيه هو. نلعب فيه انا. ايه la dernière. انا ما فهمتش. Si forte انايا. Voilà. بصح باش تميمي كيفاش ميميتي هكذا. احمد دارنا un jeu de mime، vraiment فكرني في يامات الصغار كي كنا نديرو le jeu des mimes تاع les métiers et cetera، mais دوكا autour du cinéma avec des films algériens. عتيقه دوكا c'est à ton tour. هاكي. روحي. ورينا شطارتك في ال mime. Allez. هيا عتيقه. ما نقراش معاها، خليك تشوف وحدها. عتيقه تفكر الايامات غمضوا المسرح. عينيكم. طاكسي المخفي. على عتيقه نخبط راسي مع الحيط، ناكل الحجر، ناكل الحجر جالك. قتلتني بالضحك عتيقه. ايا على عتيقه، انا نقولها عتيقه non je demie ما تقوليش ايه طاكسي المخفي. عتيقه normal هاكي بسم الله، بعدوا عليها خلوها. انا والله ما نمضوا عينيكم. استنى مسيو بصح تخرج. طبقي الورقة. طبقي الورقة وبداي. C'est un film algérien. Oui. ما تهضريش قولي. قديم ولا جديد؟ قديم. OK. يحضر على الثورة؟ زمن noir et blanc. Non OK comique dramatique comique. دراما. ما تهضريش عتيقه غير دراما. عتيقه عتيقه. يلعب فيه عثمان بن داود. لا لا. يلعب فيه نبيل عسلي. بصح قديم شوية. جدي يلعب فيه نبيل عسلي؟ قديم. لا لا OK. الفيلم هذا تعرفيه ما تعرفيش ليا؟ تعرفيه؟ À peu près. صح. محمد عقومي non؟ يلعب فيه عقومي؟ داروا في التسعينات. قبل. Mascarade؟ Non ما فيش سيد احمد عقومي Mascarade. Mascarade جبتها. Mascarade حسبت les titres. هتشوفي ما فيهاش سيد احمد عقومي. ما فيهاش سيد احمد عقومي. لا لا ما فيهش. Mascarade سيد احمد عقومي اسمح لنا. يا سلام يا سلام اسمح لنا نساتو. Non فيه يا سالم وحمد بوشايب ريم تاكوشت. ريم تاكوشت مراد خان. فيه même خالد بن عيسى. يا خالة عتيقه. يا دوروا وجوهكم. خلاص ماناش نشوف. Non بس دوري bien باش من. C'est bon. عرفتيه؟ Oui. Alors c'est film de guerre؟ Non. ما ديريش non. ورينا عفايس هكذا بيدك tout ça. شحال فيه من كلمة؟ زوج. ثلاثة. زوج. D'accord. C'est un film de guerre? Non. ثلاثة. C'est un film de guerre? Non. Dramatique. Dramatique. Comique. Comique. فيلم جزائري. كرنفال في الدشرة. برافو يا. صراحة يعني nous a replongé في وقت زمان كانوا des films اللي نعرفهم، كاين اللي ما نعرفهمش، بصح عرفت كرنفال في دشرة، donc je suis fière de moi. ربحتوا كامل apparemment. انا ربحت بزاف. Eh ben انا عندي des cadeaux، انا عندي un cadeau pour vous كامل. راني جاي 2 secondes ما نطولش. ما طولش انا رجعنا déjà. النشاط اللي دارو حمد اليوم انا نعطي له العلامة، يعني ما نقدرش نقول لك بالك العلامة، mais النشاط هذاك شوف حمد جات شغل دخل طلع على قلبي واش نحب. انا تاني je voulais vous dire نحبكم à ma manière، donc à chacun de vous عنده une petite tasse. واو هذا عنده une valeur émotionnelle pour moi. Merci. Donc هذا كي تشربوا قهوتكم مع الصباح. واو Oh là là merci beaucoup. ولازم نقولوا للناس اللي نحبوهم قبل ما يروحوا. Exactement ça, avant que ce soit trop tard. Merci beaucoup, j'adore. L'ambiance إيه ما نقدرش نخمم غير على روحي، ولا اللي حاب نربحها على جال الجمعيات اللي نعاونوهم، انا ماذا بيا نربح ثاني ما تنساش، بصح كلمة الحق نقولها ما نقدرش نكون هكذا الفنان يعني. L'ambiance elle était ça. نمد لأحمد زيتوني على l'animation نقطة 8 على 10. 9 على 10 على خاطر قلت لكم طلع على قلبي وكنت منسجمة وحبيت انه حتى الجمهور يتقاسم معنا هذاك le moment ويعرفوا تاريخ السينما الجزائرية، donc bravo احمد. 10 sur 10 parce que درنا l'ambiance علامة. J'aime toutes les villes un peu plus Paris. لكن ماشي comme l'Algérie comme elle est belle ونحبها في الهبال فين ما نروح ما ننساها Alger Alger شحال نحبها. C'est formidable. متحف راك عايش فيها. متحف هايل، متحف سينمائي تاع الصح. Eh ben vraiment مرحبا بكم عندي في الدار. Et d'ailleurs دخلنا la salle du cinéma. Oui. Tu es un vrai artiste. الديكور تاع الطابله حسيت روحي راني في متحف السينما، راني في cinémathèque. دوم زيتوني. والله il a géré la déco. Il a géré. La mattina sono lieto. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. La mattina non sono lieto. كملوها ما نعرفش. هذا moi aussi. Merci. Oh. La présentation, waouh. اسمح لي كان le décor, la présentation fort. اسمح لنا éliminé كاع. Là c'est bon, je prends ma retraite. نروح نجيبو l'assiette نعاودو ليه. Allez. الديكور تاع الطابله نبدلو 8. مد لاحمد زيتوني على la décoration تاع la table النقطة تاع 7 على 10. كاميرات les objets اللي دارهم كاع في الطابله ما حسيناهمش، ولاو des personnages معانا في الطابله. فيما يخص النقطة تاع الديكور تاع الطابله نعطينو 9 sur 10. فيما يخص ديكور طابله احمد نمدلو نقطة 8. C'est magnifique. على بالك بلي مانيش راح نحبس. Excellent. صحتكم كلكم. Bellissimo. Délicieux. Waouh. Maravillosa. قلبي بيض ومعمره داخل بال fromage. انا sincèrement j'ai jamais mangé، عمري كليتها، c'est la première fois mais elle est très bonne, j'ai bien aimé. Hicham, t'as déjà mangé la burrata ولا jamais؟ والله غير la première fois. La première fois. اقسم بالله غير la Et t'aimes bien؟ على كنت خايف ولا؟ Écoute ما حبيتش نحبس خلاص. Parce que C'est la première fois. والله وتتباع في الجزائر، donc تقدروا تشروها عند des artisans algériens. هذا نعطيك l'adresse. خلاص. انت عجبتك c'est la première fois تاكليها؟ والله غير la première. انت ناكل la mozzarella. Tout le temps la burrata. هنا في الجزائر تاكليها؟ Bien sûr. في les restos ولا وين؟ Les restos et je commande عند هاد l'artisan. في الدار ديريها في الدار. C'est bien. هشام مصباح c'est la première fois ياكلها. عتيقه c'est la première fois تاكلها. موني بوعلام pareil. Mais لقيت la collègue تاعي في la boîte اللي تحبها بزاف، كاين la réalisatrice اللي كانت derrière la caméra المخرجة، وكاين ايناس. انا بديت نغير منك. انا غير تكمل. ما كانش حاجة هكا. تاع اليوم c'est extraordinaire. علاقة عليها كيفاش تقول الناس الجزائر؟ علاقة عليها. يسلمك. هشام ما كانش حاجة هكا ندخلوا نكريتيكيو بها. قلت لكم حاجة تقدروا وبهدلنا وبهدلنا. انا نروح نوجد لكم l'entrée parce que لازم un dressage. الله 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 الله. Non, plutôt le plat principal, c'est quoi. نروح نوجد plat principal نخليكم تاكلوا وتكريتيكيو. ان شاء الله ما تكريتيكيو فيا كيف. راني جايب خليها عليا، راني جايب. راني خايف. هاي بصحتكم، انا نعاود نولي هنايا. ميرسي. كانت بنينه صراحة، وحاجه ما la plupart ما كناش كليناها، donc جاتنا حاجة جديدة فريشكا، donc عجبتنا voilà. جاني تو يا مالينا، ماني تو يا مالينا. ايه سينما الجمال، يا سينما الجمال. كنا نروحوا نلعب كريم، نشوفوا كريم. سينما الجمال في سطارة في الحومه كان سينما الجمال، نروحوا نشوفوا les films شفيتي en famille. مانيتو يا مانينا. J'étais sûr. فيلم هندو تاع الصح. Oh là là. Très bien présenté. ما عرفتش اذا c'est du butter chicken ولا chicken tikka masala، وحده من الزوج. C'était Bollywood. Vraiment, vraiment, j'ai bien aimé. اسمح لي بصح قبل ما تعايروني نبوزي لك question، زعما مانيش عارف. الحار ما كانش. Ça va ماشي بزاف. Sauce piquante ما كانش. Non ما كانش sauce piquante، ما عندكش. لا لا ما راك حاب sauce piquante؟ ما عندكش sauce piquante ولا؟ اي ما كانش. D'accord معليش معليش، ما نحيلكش من النوطه. فيها ال piquante، فيها piquante، فيها صحيح. ناقص اثنين. قلت لك كلوا ملحي، كلوا ملحي باش كديروا لي mauvaise note يدور عليكم. Voilà باش يدور. انا نعطيك la première remarque، c'est très bon mais مالح. علاه مالح؟ Parce que نقول لك حاجة، non j'ai équilibré مع الروز، ما درتلوش ملح، خليتهم الصوص هكذا. كي تحط mélange الروز مع la sauce يجيك équilibré. تعرف مولي قريب طلعت بونسو يدوها واحد 18 ولا 19 ملي قعدت فيها تدخل مالحة مالحة. Mélange bien وشوفي. Magnifique. انا خلصت. Faut que je mélange. بالك sauf انت بالك تاكليش بالملح بزاف. برك انا une remarque par rapport à la cuisson. Parce que les cuisines, يعني les recettes indiennes, لازم يخليوهم يسمارين pendant longtemps. D'accord. Donc normalement le poulet il doit être plus tendre. لا راهو ناشف. خليته يتماريا. شحال؟ انت لسانك طويل على بالك كولي. ايناس ما تقدريش ديري كيما ندير انا. لازم تتعلمي مازال كي عروسه جديدة. روحي هنا نعلمك la cuisine، انا درت بوليو، انت درتني همبرجر برك هكا هكا. ما نشكي ما نزيد ما نقص معاك معاك بركاني يزيني خليك على هواك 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 وراني مخليك على هواك، راني مخليك على هواك، قاعدة شابة ولا غير قاعدة شابة، يعطيه الصحة. أنا درت هادي ولا تمسخر بينا. ربي وشاهد عليا بلي أنا درت. واو. والحاجة اللي حيرتني كيفاش هو طرح هذيك la pâte وكيفاش طواها، وسقسيته قلت له درتها أنت، ورا لي la vidéo، بقيت حيرة parce que أنا لا personnellement ما نعرفش. ما نعرفش كاع نطرح هذيك la pâte ونقرصها et tout، بس c'est bien. هيا قولوا لي واش رايكم، ذوقوا بسم الله. Une belle soirée. واش رايك في السمسه؟ السمسه elle est bonne. صح؟ Sincèrement والله غير بنينه. انت algéroise وتعرفي السمسه كيفاش دايرة؟ والله غير très bonne والله ما العظيم. يديروهاش غير في Alger، يديروها partout، même حنا نديروها. Ah ouais. انتوما؟ Bien sûr. Ouais, bien. Ben voilà. ديرها في la Turquie. شوف la pâte. Partout, partout, oui. Les gâteaux تاع قسنطينه. Ah, c'est magnifique. ضربة. Oui. المقروط تاعنا. يا ماما يا ماما. طمينة اللوز. مقروط. طمينة اللوز. واش رايكم قولوا لي؟ Bah, franchement, بنينه بنينه. بالواحد بالواحد، هيا هشام. قلنا نجحت فيها parce que تهلا فينا بزاف بزاف. انا في ظني كانت شوية مسكره، sucrée sucrée hyper sucrée، شوية مسكره بزاف بزاف، parce que هو généreux بخبخها في السكر حتى شبعت. كيما جات شايحه وجات بعت la baveuse، برافو عليك. Ouais. برافو عشتيها. احمد. C'est vrai. حق الله العظيم غير برافو. عجباتك؟ ولا انت طيبته؟ شريته. ما كفانيش الوقت عندي باش نطيب لاتاي، وما نعرفش نطيب لاتاي، par contre خفت نطيب لاتاي وما نجيبوش مليح. الصمصه عاودنا ولينا للجزائر ودرت لهم un dessert algérien، الصمصه اللي انا طيبتها بيدي. الماكلة ثاني كانت بنينه، يعطيك الصحة. Bah j'ai fait de mon mieux باش نرضيكم. ماشي vraiment باش نرضيكم، باش نديروا قعدة شابه وحلوه بنينه. والله ونتلايموا حنا الحباب ان شاء الله. فيما يخص le menu اللي طيبة لنا احمد اليوم، نمدلو كذلك نقطة 8/10. نمد لاحمد زيتوني على le menu نقطة 7/10. نعطي له 8 sur 10. بالثمانية انا. نهاية الفيلم مع احمد تحصل على معدل 8.2 على 10. قوت 3 عرضات يا ناس.